سواء احنا سواء فريق المنافس. لعبنا نهار الخميس، اليوم سبت. معناتها التحضيرات هذه معروفة من اول ما عارفين روحنا مش نلعبوا معناتها ال compétition هذه. نظن اللي ان شاء الله معناتها نكونوا حاضرين غدوه معناتها من جميع النواحي ان شاء الله باش نبرديو ماتش ممتاز، وماناش غراب على الوداد وهما ماهوش غراب علينا، واحنا ماناش غراب على المغرب، على جمهور المغرب. كيف كيف هما لقاءات ديما مستمرة ما بيناتنا ما دام موجودين في نفس القارة نفس معناتها حتى في نقول احنا اقليميا. اكيد باش نكونوا ديما، لان زوج فرق عندها قيمة كبيرة في البلدان.